الدكتوره قالت ما ينفعش الجماع، هو عايز جماع. قال بعد 20 يوم الجماع. لا انت مش عايزاني. هي قالت عشان خاطر ربنا، عشان ربنا ما يعاقبنيش. وافقت ماشي. مره عايز تاني، دخل ورا الحمام ضربها وهنها. قال لها ديتك ايه؟ هرميكي من البلكونه واقول حدفت نفسها. ليه احنا فين؟ احنا كانت عشان ما نخربش عليها مشيت. تاني مرة نفس الموضوع، مش عايزاني. وحماتها تقول لها قولي لسيدك يطلقك، كده عادي. اتطلقي انت يا حبيبتي عشان احنا ما بنطلقش حد، عشان ناخد حاجتك ايه؟ ولا حاجة بتعيش، ولا دهب بيعيش، ولا فلوس بتعيش. مشيت.